مبروك يا عيون أبوها ومكسب أرباحه، الله يهنيت يا عيون النداوية، العلم بيديت صندوقه ومفتاحه، الدين الأسلام والدولة سعودية، العلم يا بعد مصباحه ومسراحه، ويا قرب ذروة سنامه للرشيدية، العلم يكسر ظلام الجهل مصباحه، واركان الأمة بنور العلم مبنية، لبست جمانه سلاح العلم وشاحه، يا جعلها من عيون الخلق محمية. اليوم يوم الفرح والعيد وافراحه، عيد التخرج وصادف عيد الأضحية، أطيب الأعياد والأفراح فواحة، شهادة البكالوريوس بكف عبسية، بالهندسة جبت التقدير بالراحة، أخذت الأولة 100 على 100، ما به تعب غير من بعد التعب راحة، جميع الأتعاب بالانجاز منسية، ومبروك يا عيون حر ست الجناحة، في قمة المجد والراية سعودية. جمعان الرشيدي.